قلب صغير، قلب صغير تحت الضفر، أحزز التفاحة وأترك السكين فيها، ثمة بذرة وقعت من عيني مبتلة وملفوفة برمش طويل. تركت جرحا بمقدار قشة، ربما هي قلب نبتة، ربما هي فم فراشة، لكن البحث في أشياء كهذه مؤلم كوجع الأسنان. خيط في السريرة يظل ملتهبا أثناء النوم، قلب صغير تحت الضفر يضيء فجأة في الظلام. تلتف البذور المشعة وسط التفاحة، إنها عاقر والسكين لن يحييها. لقد صنعت من أصابعي قدرا، وها أنا أؤلفها من جديد على شكل حدوة، والقشور تهطل من عيني. كرسي في آخر الزقاق. أقرأ في كتاب، ثمة دائما سرداب يؤدي إلى كرسي لا أجد من يحبسني عليها. مع ذلك أريح جسمي فأقع فورا في حفرة، لا أبالي. أريد أن أصل إلى الأعماق، ولا أعرف إذا كان المعنى حقا حجرا، إذا كان سقط حقا من عين الكاتب، أو أنه لم يكن سوى سن بصقها. يمكنني بالطبع أن لا أضعها في فمي، أن لا ألتقطها بأصابعي، لكن بدون انتباه أجسها في قلبي المليء بقصاصات وخرق من شتى الأنواع. أنتظر فقط أن يراني الكاتب، أن أقابل عينيه اللتين تمطران كل لحظة أشواكا. هناك سأجد قشورا كثيرة سقطت منهما، لن أعثر على سهام مكسورة ولا كشتبين مبرية، فقد انتهت مدتها. ربما احتاج الأمر إلى قتل خيط، أو إلى السقوط من أعلى جملة. لا شيء سوى الكرسي التي أجدها وسط الركام. يحق لي أن أضع حذائي الذي فجأة يصفر ويضيء كسيارة إسعاف. إنها لعبة مترادفات. الأرجح أنني أجد نفسي على آخر كرسي، أجد عصافير مقتولة وكثيرا من العيدان، أجد صفوفا من المنكوبين، وربما ورؤوسا سقطت عن السطر. سأقول أن السماء تركت لي هذا النقش. الغيلان مرت أيضا من هنا واختفت في كراسات منضدة. ذلك سيزيد في عدد الأزرار ويجعل لغة السماء أشد إبهاما. في لوح كتفك أنهي الحسابات عن 70 عاما، والنتيجة عود ثقاب فحسب. مخطط للعالم. كتب لم تفتح من سنين، في الحقيقة لم يقرأها أحد، حتى الذين نسخوها خافوا من أن يفعلوا. قالوا إنهم ينقلون أسرارا لا تجوز معرفتها ولا طاقة على فهمها. الذين كتبوها خافوا منها ورموها على قارعة الطريق، توجسوا من أن تخنقهم في نومهم. لم يعرفوا كيف تصورت على الرق، من وضعها على الريشة، ومن حرك بها أصابعهم. رصفوها خلف الزجاج وأغلقوا عليها. قالوا الكلام يحيا مع الوقت، وعلينا أن ننتظر أجيالا. بمجرد فتحه سيبصق روحه وتشتعل النار في أطراف البيت. لكن أحدا لا يعلم كم تحاول الكتب فتح نفسها، ولا تجد أمامها
سوى الغبار اللي تمضغه. كم هي الأخرى أمية ولا تقرأ ما في داخلها، أمية وعمياء ومقعدة ولا تقدر على الحركة. يخطئ من يظن أن المجلدات الكبيرة تمضي وقتها في ألعاب ذهنية، أو أنها مع الأيام تزداد فهما لما تحويه. إنها في نهايات الأزمنة أنها في نهايات الأزمنة تغدو واضحة ومفسرة. في نهايات الأزمنة لن يبقى شيء منها، سيغدو الفراغ في وسطها، سيكون أيضا سقفها، ستعلو وتطول، لكنها لن تحكم العالم. سيبقى لها سحرها. بكلمة تحول بوتاجاز المطبخ إلى مكتبة، لكنها لا تستطيع أن تبعد عنها العناكب السامة، وتستمر مع ذلك في أكل الذباب.